مساء الخير يا شباب. إن شاء الله النهاردة بقى يا جماعة احنا هنتكلم عن تأشيرة البرتغال الجديدة. التأشيرة اللي بتسمح لك إن أنت تقعد في قلب البلد لمدة سنتين. ما تستغربش، أيوة، التأشيرة دي تأشيرة إقامة حرة في قلب البلد لمدة سنتين، وشروطها يا جماعة أسهل مما يمكن. يعني يمكن كتير من الناس يقدر يقدم على التأشيرة ديت، مش طالب منك لغة ولا مصعب فيها الإجراءات. بس الناس اللي حابة طبعا تعرف أكتر يا ريت تكمل الفيديو للآخر، واللي حابب يشرفنا ويكون معانا إن شاء الله في قلب القناة يا ريت ما ينساش الاشتراك ويفعل الجرس عشان يوصلوا معانا كل جديد. تعالوا بقى يا جماعة نعرف أكتر عن التأشيرة ديت ومدة التأشيرة ديت قد إيه. أول حاجة مدة التأشيرة ديت يا جماعة هي سنتين. يعني إيه سنتين؟ يعني سنتين تقعدهم في قلب البرتغال، يعني سنتين إن أنت تقدر تقضيهم في قلب أوروبا. يعني مسموح لك إن أنت تقدر تدخل أكتر من 26 دولة أوروبية من غير تأشيرة. يعني لو أنت خدت التأشيرة ديت من حقك تروح فرنسا، من حقك تروح إيطاليا، من حقك تروح أسبانيا، من حقك توصل لأي بلد أوروبية هناك من غير تأشيرة ولمدة سنتين يا جماعة. وتقدر تشتغل عادي، بس طبعا من غير عقد، لأن أنت كده كده معاك سنتين في قلب البلد وأنت شغال حر. طب شروط التأشيرة ديت عشان الناس اللي هي مثلا حابة تقدم عليها. أول حاجة في الشرط فيها إن أنت تكون خارج أوروبا، يعني مش مقيم في قلب أوروبا، يعني إن أنت ما تكونش داخل دولة البرتغال برضو، دي في الخصوص. تاني حاجة إن أنت يكون لك شغلك الحر، إن أنت تكون مثلا عندك شركة بره أوروبا مثلا ديت وليها سجل تجاري هتقدم برضو بيه، او ان انت مثلا تثبت لهم ان انت موظف في قلب شركة برضو خارج الاتحاد الاوروبي. يعني الشرطين اسهل من بعض للناس اللي هي حابه تقدم على التاشيره دي. طب ايه هي الاوراق بالظبط المطلوبه للتاشيره ديت لو اي حد حابب مثلا يقدم على التاشيره دي؟ اول حاجه انت بتثبت لهم زي ما قلنا ان انت تكون شغال مثلا في حر، يعني شغلك ان انت شغال اونلاين على النت، ديت حاجه. الناس اللي هي شغاله مثلا في التسويق الالكتروني، دي حاجات برضو تثبت لهم. او ان انت تثبت لهم مثلا انت موظف في شركه، طبعا الكلام ده تثبته عن طريق الاتش ار. او ان انت تكون عندك شركة تملكها خارج البلد، ودي اتكلمنا عنها، تكون خارج طبعا اوروبا كلها يا جماعة. بعد كده انت بتقدم جواز السفر بتاعك وصورتين شخصيتين. وجواز السفر لازم أن يكون في مدة ما تقلش عن سنة، عشان الناس تبقى واخدة بالها من النقطة ديت عشان وقت اصدار التأشيرة. وصورتين شخصيتين طبعا بحجم طبعا الصورة اللي في قلب جواز السفر وبخلفية بيضة. بعد كده انت بتعمل فيش جنائي بتثبت لهم ان انت في قلب البلد اللي انت مقيم فيها ما عندكش اي جرائم. يعني ايه صحيفة جنائية؟ انت راجل ملتزم وما عندكش اي جرائم عليك. بعد كده هيحتاجوا منك اثبات القدرة المالية، ودي تعتبر من اسهل حاجه ان انت تثبت لهم القدره الماليه. يعني بيقول لك اثبت لنا ان انت بيخش لك كل شهر مثلا في حسابك البنكي اللي هو 600 يورو. شوف 600 يورو كام في عمله بلدك، سواء بقى كنت من المغرب، من مصر، من تونس، من الجزائر، من اليمن، من اي دوله عربيه، بيعملوا كام وانت عاملهم كل الشهر لمده 6 شهور. يعني بتطلع لهم كاش في حساب بنكي لمده 6 شهور ان انت بيدخل لك كل شهر 600 يورو. بعد كده انت بتعمل زي ما بنقول ايه، اللي هو التأمين الصحي. التأمين الصحي دوت ان انت بالمدة اللي هتقضيها هناك، شوف هيكلف كام في اي شركة تأمين، قلت له انا عايز تأمين صحي بمدة سنتين هناك في قلب البلد لدولة البرتغال، ومش هيكلف منك مبلغ كبير. بيقول لك بعد كده الشرط الاخير ان انت يكون ليك حساب بنكي في قلب البرتغال. طب ازاي انا هيكون لي حساب بنكي في قلب البرتغال وانا اساسا طبعا خارج البرتغال؟ تقدر تعمل لنفسك حساب بنكي في قلب دولة البرتغال وانت قاعد في قلب بلدك. طبعا ان انت اي بنك بتصل بيه وبتبعت اوراق وبتفتح لنفسك حساب بنكي هناك في قلب البلد. طبعا البرتغال متسهلة في الامور دي. دي كل حاجة عشان الناس تبقى واخدة بالها. طبعا لو وقف معاك وقال لك ان انا مثلا عايز منك اثبات اقامة هناك في قلب البلد، يعني إيه اقامة؟ السكن يعني يا جماعة. فانت ممكن تعمله عادي برضو من على موقع بوكينج دوت كوم، ودي تعتبر أسهل تأشيرة أو أسهل طريقة هتدخلك بيها البرتغال، وهتدخلك بيها أكتر من 26 دولة أوروبية من غير تأشيرة وإقامة كمان يا جماعة لمدة سنتين. فأنت مش هتبقى محتاج إن أنت تدور على عقد عمل، مش محتاج إن أنت تدور يعني إيه على أي حد، عشان أنت حر أصلا في قلب البلد. ليك سنتين في قلب البلد حر تتنقلهم، تقعدهم في البرتغال، تقعدهم في أي دولة أوروبية. فدي الطريقة اللي أنا حبيت أشارككم بها النهاردة. فأنا إن شاء الله هسيب لكم كل الروابط الخاصة بالتأشيرة ديت
ديت للناس اللي هي حابة تقدم عليها. وبرضه هسيب لكم أسهل طريقة تقدم عليها ومكتب إن أنت تقدم عليها عن طريق الإنترنت. بالتوفيق للجميع بإذن الله. ولو في أي استفسار برضه سيبوهولنا في قلب التعليقات وأنا إن شاء الله هرد عليكم. وشكرا لكم وبس كده.